عرفت لكن ما عرفت، ووصلني شو قالت امها لضرتك. ولك امي شو مفكرة انت بعيدة عنك وما بعرف شي عنك؟ يا مو انا ما حكيت معها شي. ان شاء الله تكون هي. اهلين وسهلين يا مو. اهلين تقبري قلبي، شلونك هدى؟ ان شاء الله بخير. مبسوطة كثير. يا الف الحمد لله. شو مين في عندك؟ امها لضرتي. يو تروح قتل المذكورة. كتران الدبان ببيتكم لك امي. مو من عندي يا مو، من الفرشة الثانية تبع جوزي ابو بنتي. الله يصلحك يا امي، قولي له لجوزك يكبها لهالفرشة، يا اما يجيب قتال الدبان ليقتل الدبانات الكبيرة زوار بيته. اليوم بقول له يا مو. سدي حلقك يا شنة يا شاضومة يا ام سبع برابيك. أنا أم سبع برابيك؟ روحي إلهي لعين تصيبك، قال على خشته رائع بشتو زبال وشاكل وردة، لكن من كتر ما أنا شبقة ولبقة بتمعس البقة بطرف المعلقة. ولك ينكت كرارك ويشعل نارك ويشوفك الحكيم وما يعرف لك دواء يا شنة يا دبقة. لك روحي إلهي تاكل جنابك الفرش ويحكموكي 10 طرش وما يلاقوا لك دبارة. ولك طول عمره الدبان بيهدي على دنب الفرس، والحمارة ما بدها عليق لبنتها الفصعة المحمرة. قال البزاقة شافت بنتها على الحيط قالت لها تقبريني مثل اللولية بالخيط، ولك تفوق عليك وعلى بنتك. ولك تفوق عليك وعلى بنتك وعلى تخلفتها ام الاسوارة والحلقة. لا بقى يا شلابة، قال لا بقى للشوحة مرجوحة ولا ابو براس بقاف، ولك تنقلعي لبرا ولك انقلعي. ولك انت اللي بتنقلعي يا شرنة يا شرشوحة، هذا بيت بنتي يا خطافة رجال انت وبنتك. ولك الهي يخطفك عزرائيل ويكبسك بالبرميل يا شرنة يا بنت غسالة الاواعي على نهر دورة. روحي اسألي عن امك وصيتها بالحارة يلي بياكل من بيت الجردون والصرصور والفارة. عازك وعوازك والف رعب انبازك على رصتك، ها ولا كلمة يا شرنة يا شرشوحة. روحي روحي تعلمي النظافة من عند بياعين القشش. لك الهي تعلم العصي بجنابك يا حق، والله والله مالك قاعدة بالبيت والله. صار الله يا روحي البسي اواعيكي، عم بقول لك روحي البسي اواعيكي وانا بورجيكي يا شرنة يا سكوحة يا شلوحة.